كيف استطاع الفوز على الخوارج وينعم بآخر 13 سنة من حكمه؟ عبد الملك بن مروان. تكلمنا في الحلقة الماضية عن توحيد عبد الملك لجبهته الداخلية، وكيف قدر انه يكسب ولاء القيسية من دون الاصطدام معاهم، وكيف قدر انه يستعيد العراق باقل مجهود، وحتى مجهود يعني ما يذكر، لانه لما خرجت العراق عن السيطرة الاموية اضطربت العراق تماما وصارت ساحة من الفوضى والفتن بين ثلاثة اطراف اللي هم مصعب بن الزبير والشيعة بقيادة المختار الثقفي والخوارج الازارقة والصفرية. فقرر عبد الملك انه يراقب الاوضاع من بعيد ويصبر لمدة 5 سنين حتى قدر انه يسيطر على العراق كاملة زي ما قلنا باقل مجهود. وراح نتطرق لعبد الله بن الزبير والمختار الثقفي وتفاصيل الاحداث هذه ان شاء الله في حلقات قادمة. المهم انه ما بقي خطر داخلي يهدد الدولة الاموية الا خطر الخوارج وتحركاتهم. واول ما دخل العراق سنة 71 للهجرة عفى عبد الملك عن المهلب بن ابي صفرة الموالي لابن الزبير، وذي كانت حركة ذكية لانه استطاع كسب ولاء رجل مهم جدا ومحنك. فلما انقتل عبيد الله بن زياد والحسين بن نمير على يد المختار الثقفي، هنا حس عبد الملك بالفراغ وفقدان القادة المحنكين اللي فين الرجالة بتوع زمان وزي كذا، فما كان عنده غير المهلب والحجاج. دعا عبد الملك بن مروان أهل العراق فبايعوه وخطب بالناس في الكوفة، فوعد المحسن وتوعد المسيء، وعين على البصرة خالد بن عبد الله، وعلى الكوفة أخوه بشر بن مروان. وولاة العراق الجدد خالد وبشر كانوا سيئين جدا إداريا، وعزلوا المهلب حسادة وكره له، وهذا الشيء خلى الأزارقة ينتصروا على بني أمية، ورجع العراق للاضطرابات والفتن من جديد. وظهرت فرقة أخرى من الخوارج اللي هم الخوارج الصفرية. هنا الخليفة قرر عزل ولاة العراق وتعيين والي جديد اللي هو الحجاج سنة 75 للهجرة. الحجاج أول ما صار والي العراقين واجهته مشكلتين داخلية. الأولى كانت عبد الله الجارود، وسببها انه الحجاج انقص في عطاء الجنود مقارنة بالعطاء اللي كان يدفعه مصعب بن الزبير اول، وهذا كان قرار ارعن من الحجاج لانه كان ناوي يوفر الفلوس ويسلك بيها للخليفة، اللي هو زي اي واحد عندنا دحين هنا في اي شركة يقول لك والله انا كويس في الماركتنج، ايش بتسوي؟ انا بوفر الفلوس. يا ابني دي ما هي شغلانتك. لكن تم الاعتراض على الحجاج في الشيء اللي كان بيسويه من سيد بني عبد القيس في البصرة اللي هو عبد الله الجارود، وهدد الحجاج بالموت إذا فتح الموضوع ثاني مرة. لا، لما جلس الرجال مع نفسه فكر 1000 مرة، قام قال لك لا مش كفاية إني هددته. يجتمع ابن الجارود بأشراف البصرة واتفقوا على القيام بثورة ضد الحجاج بزعامة الجارود. وفي سنة 76 للهجرة اتحرك الثوار واستولوا على مخزن السلاح التابع للدولة. بعد كده اتجهوا إلى الحجاج واقتحموا المكان اللي هو فيه ونهبوا ممتلكاته وأسروا زوجتين الحجاج وطردوه من المكان اللي فيه، وهذه كانت الغلطة. الحجاج طلب من الناس بعد المعركة إنهم ينضموا له، بس ما في أحد ساعده. ليه؟ عشان أنت الحجاج وكلنا بنكرهك. فقال والله لا أبالي إن لم ينضم إلي أحد، اللي هو نطق كذا مع نفسه، ورفع سيفه وانطلق على ابن الجارود. وطبعا بحكم كاريزمة الحجاج ومنظره وهو يعني ينتفض قال لك من الغيرة، خلت الناس اللي معاه تتعاطف ويروح. فلحقوا القيسي اللي معاه وفزع له قتيبة بن مسلم الباهلي، وانطلقوا على الثوار اللي من سوء حظهم وقعوا بخلاف على مسألة انه طيب هو احنا ليه بنحارب مع الحجاج؟ مش كان قدامنا؟ مش كنا خلصنا عليه هو والجارود وافتكينا؟ غلط عاد. فهذه الفئة المترددة انسحبت من الثورة وانضمت للحجاج، وبدأت المعركة وكش ملك للثوار، ولابن الجارود مات بسبب الطيش حقه. فطاحت همتهم بقتل ابن الجارود وغلبهم الحجاج. ويحسب للحجاج انه في هذا الموقع قمع اول ثورة مبكرة قامت ضده، زائد انه عفى عن الثوار، ودي غريبة دي كرامة عفى عن الثوار باستثناء 2 بعد ما قتلهم صلبهم، كتر خيره. وخطورة هذه الثورة ما كانت فقط في ابن الجارود قد ما كانت في منع تقدم الخوارج اللي بيستنوا هذه الظروف. دي الظروف كانت بالنسبة لهم أرض خصبة. والمشكلة الثانية عند الحجاج انه استغلت الأوضاع جماعة من العبيد
أصحاب البشرة السوداء، وقائدهم اسمه رياح بس بيدلعوه شير زنجي، يعني أسد الزنج. البرنس هذا كان مدرك الأراضي الزراعية من 4 سنين، وانتفض ضد الحجاج بعد ثورة ابن الجارود، وانضم الفرس لهم وانتصروا وقدروا يسيطروا على شاطئين الفرات والأبلة. وهرب والي الحجاج، ومن بعدها البرنس شير زنجي سمى نفسه أمير المؤمنين، وانهزم الحجاج في المعركة الأولى، وفي الثانية تجهز كويس وغلبهم بس بصعوبة جدا كبيرة، والجماعة كانوا أبطال. تخيل إنه كل مشاكل البصرة اللي عند الحجاج كانت في الخوارج. الوضع كان ثورات من الداخل، والخوارج الأزارقة في الشرق، والصفرية في شمال العراق. في حلقتنا اليوم حنركز عن الخوارج الصفرية اللي حاربهم الحجاج، واكتبونا برضو في التعليقات إذا تبغون نعمل يوم من الأيام عن المهلب وحربه ضد الخوارج الأزارقة. المهم، الصفرية كان لهم 20 سنة في شمال العراق، وهم ينشروا دعوتهم بين القبائل، وكانوا بعيدين عن دوشة الكوفة والبصرة، وشغالين بهدوء في الموصل وإقليم الجزيرة. أول ظهور لهم لما اشتبكوا مع والي الجزيرة محمد بن مروان وغلبوه، واستولوا على معسكره وعلى سلاحه وعلى خيله من دون ما يسوي لهم أي حاجة. وبعدها اتجه الخوارج بقيادة صالح بن المسرح على الجنوب باتجاه الكوفة، ولما هناك يعني عرف الحجاج أرسل لهم حملة، واشتبكوا معاهم سنة 76 للهجرة، واستطاعوا أنهم يقتلوا صالح زعيم الصفرية. في هذه أثناء حصارهم بايع الصفرية شخص يدعى شبيب بن يزيد الشيباني، وهذا واحد من أقواهم وأسطاهم. كان من الخوارج، ولا لم يكن من الخوارج فهو من أشجع العرب اللي أنا قرأت عنهم بأمانة. بعد بيعة شبيب يخرج الصفرية من حصارهم، وقدروا يقتلوا قائد جيش الحجاج ويهزموا الجيش كامل. كان شبيب له تكنيك معين في القتال، اللي هو عمل الكمائن للجيوش الكبيرة، وكان ما يستقر في مكان واحد، صعب تلاقيه في منطقة. غير كذا انه يلبس السواد، لبس لونه اسود. غير كذا اصلا ما يقاتلوا غير بعد المغرب. يلا تبى تصيد الخوارج؟ تعالنا في الليل. كانت الصفرية جيشهم قليل جدا، بس كانوا أقوياء، وفيهم 200 امرأة مقاتلة، أشهرهم زوجة شبيب واسمها الغزالة، وهذه فعليا اللي خضعت الحجاج. كانت الغزالة جدا قوية وتغلب الرجال، وكانت تدور فقط على الحجاج، هو بس اللي ماسك في كذا تمسيكه غلط، أنا أبغى الحجاج. والحجاج من الناحية الثانية كان يخاف منها دائما، يعني مو مرة أولى، كثير كان يخاف منها. غزالة قالت لزوجها إنها نذرت نذر إنها تقتحم مسجد الكوفة وتصلي ركعتين، ونذرت إنه في الركعة الأولى ستقرأ سورة البقرة، والركعة الثانية ستقرأ سورة آل عمران. طبعا مسجد الكوفة ده اللي راح هايط فيه الحجاج، وقال إني رأيت رؤوسا قد أينعت. هي قالت أنا بنروح ذاك المسجد، بس إحنا ما الناس ما أعرف ليه ما تذكر القصة دي. وبالفعل اتوجه شبيب وزوجته إلى الكوفة. جاب الحجاج قائد جديد اسمه سعيد بن عثمان، وقال له أبغاك تكثف جهودك على شبيب. فطلب منه سعيد جنود. ما قيد حاربت الخوارج لسبب، لأنه يخاف إنه واحد يفك هرجة الخوارج قدام جندي ثاني فالجيش كله يتقهقر. ليه قال كذا؟ عشان الخوارج أسلوب قتالهم غريب جدا. فلما نتقابلوا مع عثمان انهزم، وقرر شبيب انه يهاجم الحجاج في الكوفة، بس وهو متجه على الكوفة خدع الحجاج واتجه على المدائن. وهنا الحجاج سوى ذكي ولحق شبيب وحاصره في مكان. كان شبيب جالس زي مكان استراحة تكية كذا، وكان في واحد قاعد يطبخ له، فجاله الطباخ وقال له قد جاءك الجند فدرك نفسك، الحق نفسك. فقام رد شبيب وقال له بكل هدوء أجده وأنضجه ولا تعجل به، اللي لحم الشواء ده على نار هادي. وروق وصلى جماعة صلاة المغرب، وصلى جماعة ولبس الدرع وخرج للجيش وقتل قائده وهرب الجيش على الكوفة. وهنا شبيب الشيباني يمسك خط إلين ما يوصل الكوفة، والحجاج يهرب على البصرة. وشبيب لما دخل الكوفة طبعا يلا باي باي، قال لمرته يلا باي أشوفك بعد شوية، يلا ماشي تليفونات بقى. وهي راحت ليش؟ لمسجد الكوفة. ودخلت غزالة المسجد، وكان أصلا عدد، شوف لما أقول لك جيش شبيب والغزالة اللي سووا الفيلم ده كله وفي جيش الحجاج وقتلوا القائد، كان كلهم على بعض عددهم 160. ما حقول 1000، هم 160 بس كده مكفولين. وين الحجاج يستغيث بالخليفة. طبعا كل طاعة يسويها الحجاج يقول للخليفة هم ما يبغوننا، هم يبغوك انت، والله هم يبغوا الخلافة، الحق نفسك والحق بلدك زي كذا. فاستغاث الحجاج بالخليفة وارسل له جيش في قرابة 50,000 مقاتل ضد كم 160 دولة. زاد عددهم والناس تحمسوا معاهم، صاروا على بعض 1000. ال1000 شخص ضربوا أجنحة الجيش وتزعزع الجيش الشامي، ودخل شبيب للقلب وقتل قائده، نفس طريقة استخدام المغول للقتال. وكل التعب ده وجهز صح، جهز الجيش كله وجيش كبير ضخم كأنه داخل على دولة. يخرج الشبيب من الكوفة وتنقتل زوجته الغزالة، وبعدها شبيب يموت. حتى لما مات
موتته ما كانت بالسيف، يعني ما انقتل، كان شبيب يقاتل على جسر في الجيش من الناحيتين، في جسر صغير داخلين الناس مننا وداخلين الناس مننا وما حد قادر له، الين ما في الاخير قطعوا له الجسر اللي هو فيه وطاح ومات غرق في النهر. حتى ام شبيب لما بلغوها بقتلة ولدها قالت انه زمان لما ولدت شبيب حلمت انه طلع من رحمها شهاب سريع وبعدين انطفى، فهي فسرت الحلم انه ولدها ما راح ينقتل لانه الشهاب ما في شيء يوقفه، لكن الشهاب ينطفئ في الماء. وغزالة كانت تتمنى لو تقتل الحجاج، حتى لما دخلت الكوفة كانت تدور عليه وهرب زي ما قلنا، وهو مرعوب وخايف منها، وحتى أصلا ما واجهها. وهنا كيكت الحلقة. كان في شاعر اسمه عمران بن حطان، وهذا كان من السنة، بس حب واحدة جميلة جدا من الخوارج وتزوجها على أساس إنه يحولها للسنة، بس ضحكت عليه وهو اللي تحول للخوارج في سن كبير، كان حتى عمره يعني وهو مع الخوارج كبير في السن، والكبار في السن دول ما يقاتلوا عند الخوارج. وعمران بن حطان هذا الخبيث مدح عبد الرحمن بن ملجم لعنة الله عليه اللي قتل علي بن أبي طالب رضي الله عنه، وقال عنه: يا ضربة من تقي ما أراد بها إلا ليبلغ من ذي العرش رضوانا، إني لأذكره يوما فأحسبه أوفى البرية عند الله ميزانا. سأل عنك أنت وهو بس ما أقدر. المهم، ولكن هذا البيت القصيد ده ترميه في الزبالة مقارنة بالرد حق الإمام الشافعي لما قال له: إني لأبرأ مما أنت قائله عن ابن ملجم الملعون بهتانا، يا ضربة من شقي ما أراد بها إلا ليهدم الإسلام أركانا، إني لأذكره يوما فألعنه دنيا وألعن عمرانا وحطانا. يلا أنت وقبيلتك. المهم انه هذا الخبيث كان يدعم الخوارج بشعره، وانتم عارفين كيف كانت اهميه الشعر زمان، فاهدر دمه عبد الملك وطلبوا الحجاج ونكد عليه عيشته، كل ما يروح اي مكان تلاقيه مطارد، وكان يقول له الحجاج يطلبك فيهرب من مكان ويروح لمكان ثاني، فما تهنى في مكان، يعني ما تهنى في عيشته، مع انه عمران ما كان يقاتل، كان فقط يقول شعر. فلما هرب الحجاج من غزاله جاء عمران وراح هيك لب الحجاج قصيده والله تكسف. لما الحجاج كان يقول للناس الحرب روحوا حرب وهو شارد، يعني هو ساب الكوفة راح للبصرة، وأي أحد يقابله في طريقه من البصرة للكوفة يقول له خش هناك روح حارب. فقام رد عليه عمران قام قال له: أسد علي وفي الحروب نعامة رداء تجفل من جفيل الصافر، هلا نزلت للغزالة في الوغى أم كان قلبك بين جناحي طائر الفقعة الشردة. وهنا الحجاج عصب واشتد في طلب عمران الين ما مسكوا قيدوه بالاغلال، ولما قابلوا الحجاج شتموا واهانوا، ورد عليه عمران وقال له انه مو من العدل انك تشتمني وانا في اغلالي، فعفى عنه الحجاج. الحجاج ده كان غريب، يشوف السكران يعفو عنه، ويشوف التقي اللي يخالف غريب كان الحجاج. ورجع عمران للخوارج وكان يستعدوا لمهاجمه الحجاج، فلما طلبوا منه الانضمام رفض وقال انه الحجاج اكرمني وعفى عني، فقالوا له الخوارج والله مو هو اللي اطلقك، الله هو اللي اطلقك سبحانه وتعالى. فقال لا انا ما حخش، وانه هو انه قال لك انه لا ده بيثمر فيا، وقال هيهات هيهات اسروا رقبه معتقها وغلوا يد مطلقها، فزعلوا منه الخوارج وطردوه. وهنا تورط عمران لا خوارج يبغوه ولا حجاج، والحجاج اوريدي اصلا مهدد بقتله وقال له لا اشوفك تاني، فهرب على الشام عند عبد الملك اللي اهدر اصلا دم. استقر عمران عند منزل روح بن زنباع، هذا احد اهم رجال عبد الملك، وروح بن زنباع رجل كريم، وكان بالمناسبه الحجاج المساعد حقه. المهم كان يستقبل الكثير من الضيوف، وكان من شده كرمه ما يسالك يقول لك انت من فين وجاي من فين وانت مين من العرب، ما له صلاح. واستقر عمران عند روح مده سنه كامله، وكان روح يستمع الى الاشعار من عبد الملك ويقولها لعمران لما يرجع، فكان عمران يعرفها ويزيد عليها، يعني يزيد من الابيات هذه. فلما قابل روح عبد الملك حكاه عن الرجل اللي عنده، فقال له كل ما قلت له شعر عندي رجال، كل ما قلت له شعر من شعرك زاد عليه. فاستغرب عبد الملك وطلب من روح انه يوصف شكله، فعرفه عبد الملك. فقال عبد الملك لروح بن زباع قال له روح اساله عن ابيات يا ضربة من تقي اللي قلناها، واذا قال لك انه اللي قائلها عمران بن حطان ترى بيكون هو، فاحتاجك تحتال عليه وتجيبه عندي. فراح له لما سال عن الابيات قال له قائلها عمران بن حطان، فقال له روح لعمران قال له تعال معايا مشوار انا ابغى اقول لك فيه كذا، ابفرجك على كم حاجه. افتهم له عمران واحتال عليه وشرد وقال له انت قدمني وانا اجي وراك. المهم لما رجع روح للبيت لقى قصيده تطول ذكرها. المهم شرد عمران. نرجع للخليفة عبد الملك والفتوحات الإسلامية. بالرغم من تجميد عملية الفتوحات في عهد عبد الملك بسبب الحروب الأهلية، إلا أنه استطاع أن يوسع رقعة الدولة إلى الجبهة الشرقية، وغزا بلاد الترك
وعبرت الجيوش نهر سيحون على يد المهلب وأبنائه مع قتيبة بن مسلم الباهلي. وكمان على الجبهة البيزنطية استطاع المسلمين أنهم يفتحوا أرمينيا وأذربيجان. وعلى الجبهة الثالثة اللي في شمال أفريقيا استعاد المسلمين ما فقدوه على يد عقبة بن نافع عن طريق البطلين زهير بن قيس البلوي وحسان بن النعمان. وهذه تحسب للخليفة أنه استطاع توسيع الدولة بعدما سيطر عليها. طيب ولاية العهد، عبد الملك كان ناوي يخلع أخوه عبد العزيز ويولي الوليد وسليمان أولاده من بعده، وكان الحجاج وروح بن زنباع دائما يدعموه في هذا الشيء، بس عبد العزيز رفض وصارت مشاكل بين الأخوان. وعشان تنحل الخلافات عمل عبد الملك برأي الفقيه قبيسة بن ذؤيب اللي نصحوا بعدم تعمق الخلافات داخل البيت الأموي عشان احنا مش ناقصين، وانه نستنى اذا مات عبد الملك اول يصير عبد العزيز والي واللي يجي بعده اولاده، واذا مات عبد العزيز قبلك فخلاص حط اولادك. وكانت هذه مشورة حكيمة من قبيصة لانها جنبت الاسرة الاموية الخلافات. وكانت مشيئة الله سبحانه وتعالى انه يموت عبد العزيز قبل عبد الملك، وبمجرد ما مات فورا عبد الملك يبايع اولاده الاثنين. طيب السياسه الاداريه للخليفه، يحسب للخليفه عبد الملك بن مروان انه عهده بالرغم من كثره الحروب الا انه كان سياسي بحت، بل اشتغل على عده جوانب زي العماره والتجاره والاقتصاد وبناء المدن، واستطاع انه يعمر ويبني. وفي عهده بنى مدينه واسط بعد مشوره من الحجاج، لانه بعد ثوره ابن الاشعث طلب الحجاج من الخليفه انه يبقى على الجنود الشاميين معاه، فوافق الخليفه، بس جنود الشام ما اندمجوا مع المجتمع العراقي لانه الاثنين نسيجهم مختلف تماما، وبدات المضايقات وكثرة الشكاوي عليهم. فهنا قرر الحجاج انه يستأذن من الخليفة ويبني مدينة في النص بين البصرة وبين الكوفة، وعشانها في النص سموها واسط. والمدينة هذه استهلكت خراج الدولة لمدة 5 سنين، وتقريبا انصرف عليها 9 مليون درهم. وكذلك بنى الخليفة مدينة تونس بحيث انها ما تكون قريبة على البحر من دون اطلالة مباشرة، بالاضافة الى حفر قناة تصلها بالبحر. والغرض من هذا اللوكيشن انها تكون مدينة بحرية دفاعية، يعني لما تكون على البحر مباشرة راح يسهل غزوها بحريا من قبل خصوصا الروم. وكمان عمل فيها مصنع لبناء السفن، وهذا انجاز عظيم لانه مهد للمسلمين لاحقا غزو شواطئ اوروبا على البحر المتوسط، وساهم في عملية توسع الدولة على حساب الشاطئ الاوروبي. وكانت مدينة تونس جدا محصنة بالاسوار والخنادق، وازدهرت المدينة بالتجارة والاسواق. اما التحفة اللي بناها عبد الملك كانت مسجد قبة الصخرة، وكان وقتها لما عبد الملك قرر يبنيه خلاه افخم بيت للعبادة، لانه وقت المسلمين كانوا بيشوفوا الكنائس في الشام والاناضول، واساسا كنيسة القيامة كانت قريبة من الحرم القدسي الشريف وكانت من افخم المباني. فعبد الملك قال لا يا عمي مسجدنا افخم مسجد. حتى بعد كذا المسيحيين لما بنوا الكنائس صاروا يقتبسوا من نفس الديزاين حق قبة الصخرة. سياسة الدولة واقتصادها، وبشكل عام دولة الإسلام كانت لما تجيها فلوس الخراج والغنائم تتجمع وتتقسم على عموم المسلمين عن طريق الزكاة. واستمر هذا النظام من أيام أبو بكر رضي الله عنه حتى معاوية من ناحية العطاء. بس عبد الملك ألغى هذه السياسة وحصر العطاء على الجند والولاء وعلى مشاريع الدولة اللي كانت بناء القصور والمساجد والمدن اللي تكلمنا عنه. وواجه عبد الملك انتقادات شديدة بسبب القرار هذا، لكنها استمرت هذه السياسة إلى نهاية الدولة الأموية. وكان عبد الملك يدافع عن هذه السياسة من مبدأ انه دولته اقرب للطبيعة البشرية اكثر ما انها سلطة روحية. يعني زمان كان الخليفة يقعد في المسجد، والدولة الاسلامية كانت دولة بسيطة اي احد يقابل الخليفة ويطلب، لكن عبد الملك اعطى الدولة الاسلامية صبغة الامبراطورية، وهذا الشيء سبب يعني تكوين حضارة هائلة ومهيبة تقارن بالدولة الفارسية والرومية. وهذا القرار ما نقدر نقول عنه سيء 100%، وحنوضح ليش ان شاء الله في حلقات اخرى. واستمرت هذه السياسة حتى نهاية الدولة الأموية. بالنسبة للزراعة، وبالمناسبة الفرق في المجتمع الإسلامي هي الزراعة لما نتجت في الشام، صار عندنا بضاعة ننتجها برا زي ما الصين دحين حاليا بتدي، يعني صار عندنا منتجات. ونظام الري هو عمل نظام اقتصادي جدا كبير، فصارت خزنة الدولة مش مقتصرة فقط على الفلوس اللي بيجيبوها من الحروب من الغنائم، لا صارت الدولة يعني بتطلع إنتاج شيء معين وهي الخضروات ونظام الري الأموي اللي كل العالم صار بعد كده بيقلده. المهم، وبالنسبة للزراعة زي ما قلنا ازدهرت في عهده رغم من مضايقات أصحاب الأراضي المزارعين، حتى صارت الفواكه تتوزع ببلاش من كثرة الإنتاج. والصناعة برضو ازدهرت، وطبعا ما راح نتكلم عن النجارة والحدادة والعطور والزجاج، هذه كلها كوم، والملابس كوم ثاني وحنوضحها. أما التجارة فأنت بتتكلم عن دولة وقتها كانت من خراسان شرقا إلى شمال إفريقيا غربا، ومع تنقل التجار بكل حرية وأمان وبرسوم جمركية منخفضة، وهذا شيء ما كان موجود من قبل الإسلام، لأنه عبد الملك فرض ضرائب
الضرائب لدخول الاسواق. يعني مثلا انت لو في الشام ومعاك بضاعه وحبيت تروح تبيعها في العراق، حتدفع كذا ضريبه شبه القيمه المضافه، انه قبل ما تخش السوق، ويجوا مراقبين تابعين للدوله يثمنوا البضاعه وبناء عليه يبداوا يحسبوا الضرائب. يعني المسلم كانت ضريبته 2.5%، الذمي كانت نسبته 5%، اما الاجانب اللي جاي من برا سواء الصين ولا اوروبا فبيدفعوا 10%. هذا غير انه في صرافين زي البنوك اليوم، يعني تعطيهم الذهب يقوموا يعطوك ايش؟ صكوك عشان لا تنسرق منك في اي مكان وانت ماشي، وانه الاوراق دي تسهل عمليه التجاره بها. فالبائع يجمع الاوراق من التاجر ده، ياخذ الاوراق من الناس، بعدين يروح اخر اليوم للصرافين يدوا له الذهب حقه، والشغل كان كذا ماشي. وكانت موجوده عمليه الاقتراض والدين. كل عوامل الازدهار هذه كان لها سلبيات، زي مثلا ظاهره الاحتكار اللي اتصدوا لها العلماء وحرموها، وايجابيات كثير طبعا لدرجه انه صار حاجه اسمها وظائف، يعني تشتغل مقابل الاجر. وهذا الشيء كان له ضرر لانه الناس هجرت المزارع واتجهت للوظائف. حتى الحجاج في سنه من السنوات لما لاقى خراج العراق مو ذاك الشيء، اكتشف انه هو طفش المزارعين فاتجهوا للوظائف. فهو قام راح جاب مزارعين من الهند واكتسح بهم الارض العراقيه وصاروا هناك هم مزارعين. ومو بس كذا، ازدهرت التجاره البحريه بعد ما بنى المسلمين مصنع السفن في تونس وصاروا ينقلوا بضائعهم عن طريق البحر. كانوا المسلمين يتعاملوا بالمعاملات المعدنيه الفارسيه والروميه، والخلفاء اللي كانوا قبل عبد الملك كانوا بيكتفوا بشطب الصليب ووضع اسم الخليفه وعبارات زي لا اله الا الله. بس الشيء المختلف اللي عمله عبد الملك انه عمل دار للصياغه وعمل عمله اسلاميه مستقله عن الروم، وبهذه الحركه عمل اقتصاد اسلامي مستقل عن الروم اقتصاديا وقوميا. فكان يجيب دنانير من الروم ويسيحها ويصبها في قوالب ثانيه تحمل صورته على وجه وعباره لا اله الا الله على الوجه الثاني، وبكذا يكون عاقب الروم بقسوه لانه فصل اقتصادهم عنها. طبعا كلنا نعرف انه سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه اول من انشا الدواوين في الاسلام، بس عبد الملك عربها بعد ما كانت باللغه الفارسيه في العراق والروميه في الشام. وهذا كان عامل يعني توظيف مهم وفي نفس الوقت قرار قومي وامني واستراتيجي. فتم الاستغناء عن الكتاب الفرس والروم واحضار الكتاب العرب اللي بيسجلوا باللغه العربيه. وكمان عبد الملك الغى ديوان العطاء اللي اسسه عمر بن الخطاب وحصر العطاء على الجند فقط، وأبقى على دواوين الخراج والرسائل والبريد، وأضاف ديوان الخاتم اللي هو الختم بالشمع الأحمر عشان يعرفوا ولاة أقاليم إنه الرسالة دي جاية من عبد الملك. وفي نفس الوقت إذا انفتحت الرسالة يبان إنه في أحد قريها، وإنهم عارفين إنه اللي يملك صلاحية الختم هو فقط عبد الملك بن مروان واثنين من أهم رجال اللي هو روح بن زنباع والفقيه قبيصة بن ذؤيب، وذلك لأنه كان يثق فيهم ثقة عمياء. واضاف ديوان مهم جدا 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 اللي هو ديوان الطراز، وده حكايه لوحده. ديوان الطراز كان له علاقه بالملابس والازياء. بس كيف كانت ملابس المسلمين؟ طبعا المسلمين وقتها حديثي العهد بالحضاره، فكانت الالبسه والازياء متواضعه جدا، واللي كان حابب يلبس لبس ويتشيك يعني انه كان حيشتري لبس فارسي او لبس رومي. وبما انه عبد الملك يعتبر صانع الهويه العربيه، قرر انه ينشئ ديوان الطراز اللي ينتج لباس عربي اللي هو العمامه والعباءه، بس بشكل عصري وفخم وملون وفي نفس الوقت يحمل الهوية العربية. وكان ديوان الطراز ما يفصل ملابس للخليفة وحده بس، لا، كان بيفصل لباس لكل الولاة وموظفين وجنود الدولة. يعني الوزراء كان لهم لبس معين وتطريز معين، يعني الجندي غير الحارس والحارس غير الوالي وهكذا، يعني مسوي يونيفورم كامل. وهذا الشيء أكسب الدولة منظر حضاري ومهم ومهيب. وكمان استورد عبد الملك النباتات اللي تعطي الألوان الأساسية للأقمشة اللي هي الأحمر والأزرق والأصفر، انه لما تختلط الالوان ببعضها تعطيك لون جديد. خلاصة الكلام، عبد الملك حول الدولة الإسلامية من تلفزيون أبيض وأسود إلى تلفزيون ملون، ومن دولة بدائية الطباع بسيطة الحياة إلى إمبراطورية تضاهي إمبراطوريات فارس والروم. أتوفى عبد الملك وهو عمره 60 سنة وحكم 21 سنة. 13 سنة هذه آخر 13 سنة اللي حكمها من غير أي تحديات خارجية، اللي هو بينعم بحياته. وبعدها جاء ولده الوليد اللي من عندها تسمى العصور بالعصور الذهبية للمسلمين. هذه كانت نهاية حلقتنا، اتمنى انها تكون عجبتكم. يا ريت انكم تشتركوا في القناة وتدعمونا بالكومنتس وتسووا شير وتفعلوا زر التنبيهات، وبس نشوفكم ان شاء الله الحلقة الجاية.